اولادنا يستفيدون، مؤسساتنا يجي يسلم عليه هنا ونسلم عليه هنا، ومؤسساتنا موجودة يقودوها اغلب المؤسسات، يعني يقودوها، يعني ما اقول اميين ولا اقول يشتغلون بالرياضه، ولكن مو بالضرورة، يعني اغلبهم اجوا عن طريق المعارف وعن طريق العلاقات، خاصة بعد يعني التغيير اللي حدث وراء 2003 اتاح هامش كبير من مساحة العلاقات على حساب الكفاءة. هذا اللي نعانيه وهذا اللي دا يعانيه نجمنا علي خضير والكثير مثل علي خضير، اللي نتمنى يعني من المؤسسات، من الانديه، على الاقل الاندية اللي هي اساس. والدكتور اسعد لازم هم احد اعمدتنا وهم عضو، يعني عضو لجان فنية ومحاضر واستاذ بالجامعة ومحاضر اسيوي فضلا عن ذلك وعضو بنادي الزوراء. انا اتمنى ان تكون صرخة حقيقية، صرخة حقيقية من اجل تبني الافادة من هذه القدرات في مكانها، من اجل يعني المساهمة بنهضه العراق اللي انا اعتبره الوطن، اعتبره هو قيمة عليا كل شيء. فوق كل شيء، حتى فوق العشيرة وفوق الحزب وفوق كل شيء، لان الوطن من حب الوطن من الايمان. شكرا جزيلا. وانا.